Franche avec 8 franchises. عسلام عليكم وسهلا بكم مستمعي اكسبريس اف ام وين ما كنتوا في موعدنا الاسبوعي من زوم فرانشيز كل نهار جمعه تلقايت هذايا نصيف ساعه نحكيو فيها على عالم لو فرانشيز كيما نعطوكم كل اسبوع حاجه جديده نحكيو في موضوع اللي يهمكم واللي نجم يعاونكم في البزنس نتاعكم مانيش وحدي كيما العاده معايا مدام ريم بدوي عياري نوتر اكسبيرت ان فرانشيز اهلا وسهلا بك عسلام منال مرحبا واليوم مانيش وحدنا في استوديو ضيفنا هو جوستمون لو ديريكتور d'exploitation Midas Assaïd Semi. Hello, Zahlebik, marhabé. مرحبا منال يا عايشك نور ريم بونجور الوغ اذا كان اليوم باش نحكيو على لو ديفلوبمون نتاع لي فرانشيز وقت اللي نحكيو ديفلوبمون دو فرانشيز ماناش نحكيو كيفاش باش تكبروا ولا غيره نو نحكيو على ان ريزو كيما متعودين وكيما ديما نقولوا راهو لي فرانشيز سي توت ان ريزو كيفاش نجم تكبر كيفاش الديفلوبمون ينجم يصير شنو ما les astuces خلينا نقولوا اللي نجموا بهم هما نعاونوا الناس اللي تسمع فينا واللي يحبوا يكونوا موجودين في plusieurs régions plusieurs points ويكون الريزو نتاعهم efficace هذايا اللي باش نحكيوا فيه مع ضيفنا بالنسبه لليوم tout en sachant انه bien sûr في الليكسيك باش تكون عندنا مداخله مع ريم بدوي عياري tout à l'heure ان شاء الله باش تحكي لكم على لو contrat c'est ça كريم la durée de contrat la durée متاع comment contrat. On définit une durée de contrat effectivement donc كيفاش نجمو نحكيوا على durée متاع contrat و l'économie verte و l'énergie verte هذايا زاد موضوع في entreprendre en franchise شنرجعوا عليه وناخذوا مثال حي لتجربه ناجحه في الدومين هذايا البداية تكون مع ضيفنا سيد سامي مصباح كما قلنا لو ديريكتور دوكسلواتاسيون ميداس في فرانشايز هوتسبوت فرانشايز هوتسبوت سي سامي أهلا وسهلا بك من جديد ومرحبا بك بحذانا اليوم الاختيار متاع ريم ما كانش اعتباطي كما نقولوا على خاطر وقت اللي نحكي واليوم على لو ديفلوبمون دان ريزو وحسب ما حكينا وحسب ما شفنا حتى بكري في الاوف تقول لي راهو سي لو ريزو اليوم نتاع ميداس ينجم يكون ان بون اكزامبل وان كاد ايتود بالنسبه للعباد اللي قاعده تسمع فينا وينجموا يستفادوا منه دونك دوكو اليوم سؤالي الاول بيان ايفيدامون هو كيس كي افي في الكومبوزيشن ولا دي ان نتاع ميداس انه خلى الريزو نتاعها يكون ناجح وبيان ديفلوبي هو أنا جوست باش ناخو دقيقتي من زمان جوست باش نعرف ميداس باش العباد تعرف شنو ميداس هو في العادة لي فرانشيز العباد مستانسة نحكيو على حاجات اللي فاست فود حاجات كيما هكا لوتوموبيل دونك قليل شوية فيه الفرانشيز نحكي في تونس خاطر في العالم إلي بيان ديفلوبي وقدموا برشا وبعدوا علينا برشا دونك نحن اليوم في الاوتوموبيل ميداس عندنا في تونس من عام 2018 نحن لو ماستر فرانشيزي ميداس في تونسي تابع جروب موبيفيا في فرنسا دونك اليوم ميداس موجوده في 19 دوله اي كومبري تونس و2400 سنتر بارتو في العالم ال2400 سنتر هذوما موزعين تونس البرتغال ايطاليا تركيا اكسيتيرا بارتو في 2000 بدينا 2018 Et bien, quand tu as fait à développement. Oui. Développement, c'est vrai que le développement, je ne sais pas si je fais un montage, ni 19, ni 20, mais je fais un montage. Je ne sais pas si tu as un système ou un standard. C'est la première chose. Le jour où tu as une famille, ou une école de travail, ou une école de travail, c'est bien cette discipline qui est là. خلي فوز تريزو يبدا يبخبيه صفاق السوسه تونس بنزرت ولايات الجمهوريه التونسيه الكل صعيب باش تبعهم وصعيب باش تبليكي لي ستاندار نتاعك دونك خذينا وقتنا من الاول فهمنا دو كوا يساجي تعلمنا خذينا سافوار فير نتاع جماعه اللي سبقونا برشا الحقيقه معناها شو مش ما نخبيوش العباد هذوما هربوا لينا برشا ونحن قاعدين نتعلموا من عندهم اما شنو هي الفائده من بعد كي تتعلم لازم تعرف تطبق في بلادك فوالا باش تنجم تقدم باش تنجم تعمل تطبق نفس لي ستاندار نفس لي زادين كل شيء
هو انا عندي سؤال هوني وقت اللي تقول لي نتعلموا سي بيان ان ناخذوا اون بنشمارك ونحاولوا ان نطبقوا في بلادنا سوف كو اليوم اسكو اذا كان باش تطبق في تونس لو كايشيون اليوم هل عندنا لي ميم ستاندر هل عندنا لي ميم نقولوا احنا اوتي باش تنجم تحافظ على البراندينغ هذا اللي نحكيوا عليه خاطر ابخي تو ان كليون اللي باش يجي للمداس في تونس يقول لك ينجم يقارن بي سيرفيس اللي صار في فرنسا ولا اوتر دونك Finalement, il y a chnoua les garanties liantkom pour justement avoir un réseau li koun efficace, efficient ou khassatan koun fl enorm معناها. Yatik sah. Hou hada souel mhem jed. Haou alach? Ala khater mous'ib bach tatbeq les standards. Tounes rana blad rana Tounes معناها naqraw barcha, ntalmou barcha, nchoufou lbarra ch amlin w ntabou sa'a sa'a wahda namlou hajat, lbarra ytabouna. Bon. تدخل الاوتوموبيل ليه مي بون انا قاعدين نقدموا نحاولوا صح قاعدين نحاولوا دونك اليوم المشكله الرئيسيه الوحيده في ميداس مس ستاندر تاع ميداس مي العقليه التونسي داكور هي اللي مختلفه لو مارشي معناه صحيت الكليونتيل هي اللي مختلفه البرا ستين سوساي وفهموا لي فما ان ريزو ملتي مارك يخدم يصلح الي كيما لي كونسيسيونير كيما في العالم الكل كوا في تونس مازالت الفكره شنو الريزو هذايا اسكو هو كيما لي كونسيسيونير ولا اسكو سو سون دي غاراج دو كوين وحطوا جوست بلاك وي يحكيوا بستاندار alors que les نحنا الستاندار نتاعنا نطبقوا فيه على لتر باش نعطيك اكزامبل صغير بيتيتر هو شويه من بحر طبعا بعد بالكش ندخلوا في لي ديتاي اكس اليوم حتى الكليون اللي يصلح في ميداس فرنسا البرتغال تركيا تزين نيمبورت كي يدخل الكوي نتاع ميداس يحس روحه مازال في وسط ميداس تاع فرنسا وين كان خاطر حتى الكولور حتى ستيل نتاع الديسك كل شيء نطبقوه تلكيلي اه لا ما سي سي لو سي لو برو ميم نتاع صحيح وهذا هو نطبقوا فيه على لتر في العالم كله راه لونسيني كيف كيف فما ديمونسيون معينه لارجور معينه اوتور معينه كولور الرال نتاع الكولور مش اي كولور نسام نحن توا لي كولور نتاعنا اصفر وابيض قبل الشارت القديمه كانت اصفر واكحل دونك حتى الاصفر فيه نيونس متنجمش على كيفك سي لو لا شارت لا شارت دي بوين دو فونت لي هما دو توت فاصون اي فو سون امبوزي كونتراكتويلمون انا اوجوردي جو فوز انفيتي سي سي مي خاطر جو تروف كو ليكزامبل دو ميدا سي ان بون ايكزامبل فوز ات ان تران دي تاندر فوتر ريزو فوز ات ان تران دو كونفيرتير دي بوين دو فونت اكزيستان اي اي سي فو بوفيي دير ان اون فراز جمله واحده علي واحد باش يدخل في الريزو معاك في جمله واحده معناتها كالي فوتر فري بروبوزيسيون دو فالور شنو تكون الجمله هذه جملة تنشكون فيها برشا كلمات عليزي بون هو باش يدخل معنا في الريزو اولا خاطر باش يتعلم نحب ولا نكره خاطر نحن عندنا سواق في اخطاء والحمد لله قبيله قلت باش نقول لك علاش نحن اون با ديفلوبي خاطر العوامل الاولانيين اجابه هي على زاده مدام ريم كو ثلاث سنين الاولانيين حطينا دو بوان دو فونت دو ستاسيون دو سونتر ميداس نتاعنا نحن اون سوكرسال وبهم هما بدينا نطبقوا في الستاندار ونعلموا في اولادنا شنو معناها ميداس ونطبقوا في ليزاديان دو ميداس طبعا بعد حتى ليزاديان دو ميداس معروفين اليوم تنجم تجينا افيك او سون رونديفو دونك ماهيش بشرط هي تاخذ رونديفو الوغ كو ساعه ساعه كرهبتك تنجم تضرب جمعتين وانت تستنى في فيدونج باش تعمل والكهرباء تزيد تمشي اكسيتيرا كل شيء عندنا لا فورماسيون لاكومبانيومون لاكومبانيومون نتاعنا راهو ماهوش في حالين السونتر كهو لي من بعد اي هذا جوستمون من الحاجات معناتها اللي يلزمك تتثبت فيهم من الاول في الكونترا نتاعك راهو عندك لا فورماسيون كونتينيو تو سكي اوبيراسيونيل تو سكي كيما قلت انت معناتها ماركتينغ زاده وغيره يلزم يكون كل فرد موجه خلينا نقولوا الناس الكل مع بعضهم بالتالي هذوما سي دي ستاندار اللي ا ريسبكتي ما نلعبوش فيهم مي اليوم شنو هو لو بلوس جوستمون كو فوز اوفري اللي يخلي لو ريزو اليوم يكون اوسي ديفلوبي هذه حاجه مي زاده يكون الريكروتمون صحيح انت اليوم العباد كو فو ريكروتي في الريزو
que vous essayez de développer, شنو هو اللي يخلي انه هذايا الكل يمشي مع بعضه ويمشي في ثنيه صحيحه؟ فما شكون يقول انا بالنسبه لي لي فالور. ذكروا وقتها مدام سونيا قالت انا بالنسبه لي اللي باش نخدم معاه يلزم يكون اون بارتاج لي ميم فالور. اليوم انتم في لي كريتير باغ اكزومبل دايو خلي باش يفهموا العباد اللي يسمعوا فينا شنو ما باغ اكزومبل لي كريتير اللي تاكدوا عليهم وما فيهمش لعب معنا. باهي شوف نبداو نجاوب بالبوان بالبوان. دونك اهم حاجه بالنسبه لي انا هو جيرون تاع ستاسيون لو فرانشيزي لو ميم. علاش باش نقول لك خطرة انا حاجه في ميداس مهمه برشا. ينجم اليوم انجينيور نتاع ما نعرفش اي حاجه ينجم يكون طبيب ينجم يكون ما نعرفش ينجم يولي عنده ستاسيون ميداس وينجم يولي في الكور نتاع الميتي اوتوموبيل. علاش؟ خاطر نحن اون سور لا فورماسيون نتاع البيز دو رشانج نتاع ريفيرونسمون نتاع لو طون باريم كل شيء دو ا جوسكا زيد دو تيل سورت تخش عليه نقريوه في الاوتوموبيل مالو لوجيستيك. سي لومان كي ديفيان امبورطون اي سي سكو نو افيون ديسكوتي بليزيور فوا واللي هي يزولي سونيا لافي ريفيري نوتر بروميير انترفيو اي سا سي تري امبورطون. دونك انا سي جو ريكابيتول خاطر يي بوكو دو كونفرساسيون لادين دو بروبر دو ميداس ان فيت هو يقول لك احنا كيس كي في كو لو فرانشيزي باش يجي في الريزو نتاعنا خاطر فما الاسم يجبد فما ليكسبيريونس على انترناسيونال عمل بروف اوف كونسيبت نتاعو بيسكيل ا اوفير دو بوين دو فونت بوندون 3 ans دونك عمل لو بروف concept donc il a bien rodé son voilà il a bien rodé son mécanisme au fond ma chose il dit que ça y est amel de transmission de savoir-faire je suis équipé outillé donc وقت اللي تقول شنو انت تلا وجه عند فرانشيزي يقول لك اول حاجه سي لومان دونك لعب تنجم عندك فيه ثقه تنجم تخدم معاه هو ديجا هذا هو شوف لازم يكون الجيران ساعه يكون ميتيكولا على الاخر مهم جدا علاش على خاطر اليوم لي ستاندار راهو صعاب باش في اللبسه في النظافه في توسكي جيستيون تاع لاتوليي نتاعك توسكي من بعد لي زوتي كو سوا تاع الانفورماتيك خاطر نحن عندنا لوجيستيل نتاعنا ميداس هذا يكومينيك مع العالم الكل دونك كل شيء لازم يكون يتبع بالطرف بالطرف واضح وواقف على كل شيء على كل شيء دونك هذا مهم جدا فما شكون اللي ما نجمش مالغري عنده فلوس مثلا يحب يحل ميداس مغروم بالاوتوموبيل مي ما نجموش نقبلوه كجيرون تاع ولا ان فرانشيزي ميداس اي با تو سامبلومون علاش على خاطر لو بروفيل ماهوش اديكوا Voilà, très bien. Bien. Et ça, c'est important. Ça a tellement fait les définitions de critères. Hajet, ça peut faire basculer vraiment la décision alors que ça ne tient qu'à rien. Mais il n'est pas méticuleux. Wahna, vraiment, on veut quelqu'un de méticuleux. Et je pense que je vais dépasser la pensée de Sissemi et dire oh, il y a quelqu'un qui suit les procédures. C'est une marque internationale. Ils sont audités et ils veulent absolument qu'il n'y ait zéro dérogation. Les haka. عندنا دي بروسيدور يلزمنا واحد مخه نتاع يطبق ينجم يطبق ينجم يخدم معنا وهذه الحاجه اللي تخليك تواصل خاطر نحن اليوم موني اسي سنتر ست مازلنا سنه ديجا علاش قلت لك تو بدينا ريالمون ديفلوبمون انت تعرف كي تبدا ريزو جديد وباش تبدا ديفلوبي وانت ماكش فاهم العين تبدا عليك وكي تغلط الغلطه صحيت خاصه الفرانشيز هذايا ودنيا ودي ستاندار وعبيد تتبع قلت لك توين صار تعب بكدا ميداس تعرف بكدا على الاخر ميداس دونك ديريكت ما يجيو كيجريو واضح نحن التليفون هذا الكل اش قلنا؟ قلنا نخدموا اون انترن وحدنا حتى كان غلطنا تنصلحوا اون انترن نتعلموا ومن بعد نعطيو لي فرانشيز سي لو بروف اوف كونسيبت كي دو ايت فريمون بيان في و لو سيستيم ترانسميسيون نحن سنين اون اي 300 سنين جانفي حلينا مساكن الشهر اللي فات لاك 2 وي وان شاء الله دون 15 جور لا سورتي سود بارفي دونك سنين 300 ميداس اللي لاحظته واللي نجم نخرج به جوستومون الكلام اللي قلته الكل سي سامي هو اليوم صحيح كما قلت انت ريم فما اون دو تشيكي سيغتان كريتير باش نكون عندنا اون فرانشيز وان ديفلوبمون اون ريزو اللي هو امبيكابل ولكن فما حاجه اخرى سي كو الشخص اللي باش يكون موجود معاكم في الريزو هذايا لو فرانشيزي فينالمون يلزم زاده يل ريبون ا دي كريتير وراهو مش عبد ينجم يخدم في الفرانشيز ينجم يخدمها في اي سيكتور كان يعني ديما راهو سي سبيسيفيك ما تقولش انا نحب نخدم ان فرانشيز ولا وجع على ان براندينغ ولا ان براند اللي فريمون ماشي واللي نجم نستثمر فيه ونربح فيه
ذي خطر فينالمون زاد الغاية في الاخر هي الربح ولكن فما دي كريتير معينين اللي اون دو فير تري اتونسيون كو سوا من عند الفرانشيزور ولا الفرانشيزي لانهم يكونوا موجودين باش نجموا نحكيوا على كومباتيبيليتي فوالا هذا هو دونك ذي بالنسبه للفرانشيز هذيا سينو اذا كان فما ان كونساي جوستمون سي سامي مصباح اللي تنجم تقدموا اليوم للعباد اللي يحبوا يسلونس في الفرانشيز يحبوا يقدموا على هالافونتور هذايا فينالمون باهي شوف كي سوا اون اوتوموبيل ولا اوتر فوالا هو تو ديبون من الدومين هو تو ديبون حتى نحن عندنا دي دومين اللي هو في تونس سيء خلف نيتها والناس حفظتها وتعرفها وي وحفظوا حتى كيفاش ينجموا يعملوا فرانشيز نحكي على توسكي فاست فود وياد هذايا ساهل والناس عرفته وتنجم تجيبه ساهل لا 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 ساهل لا سي فري كو سي ان دومين دون لو سونس كو اقل شويه بتيتر من التكنيسيتي في الاوتوموبيل بتيتر ما نعرفش اسمها دومين فريمون نو جو نو سوي با داكور خاطر كلهم سي دي مانيوال دو بروسيدور سي دو لا كاليتي وهذه ميكلا لعبتي كلا ايتترا مي اون فا دير اون فا دير كو بتيتر لو سيكتور دو لا ريستوراسيون سي لو secteur numéro 1 en franchise. Maintenant, tu as 76% des gens s'intéressent à ce secteur. Et c'est vrai que le secteur de l'automobile et surtout des services automobiles, vous avez quelques opérateurs. Moi, je suis dans le même secteur que vous. Mais c'est vrai que Qaadi se développe et c'est une excellente chose. L'automobile, c'est ça. L'automobile, c'est une autre chose, carrément. Je n'ai pas beaucoup de البرا سي فري ديفلوبي والناس قدمت وكل شيء يعني تشجع اليوم على العباد على انهم يتوجهوا للسيكتور هذايا سي ان سيكتور اللي ينجم يكون معناها فما بلوزيغ سيكتور انت تو بيجي بلي دي كونكورون جو في دير بوركوا اي سي نورمال انا جو في دير بوركوا ميداس ا ريوسي ا مون سانس اي كو دوتر اوسي فون ريوسير اي بوف ريوسير لا بروميير شوز سي كو لو بارك اوتوموبيل تاع تونس معناتها il est en croissance الحاجه الثانيه سي كو il y a une législation qui fait que l'abed en plus le niveau d'éducation l'abed c'est du service et qui dit service ce sont des investissements à des montants qui sont très raisonnables et je pense que l'offre de Midas si je devais me positionner et regarder c'est une offre qui est structurée elle rassure le franchisé c'est une marque donc ça va rassurer c'est une marque internationale les montants sont des montants d'investissement correct et puis ils ont un partenariat avec les pétroliers qui font que vraiment l'offre elle est mise en place et qu'elle peut être vraiment à 360 et ça peut arranger tout le monde Aujourd'hui, Yana, je voudrais juste te poser une question en tant qu'opérateur et collègue Marnata, dans le domaine. Je voudrais te demander, Marnata, dans ta carrière, quel a été ton plus... Donc, on avait l'air sérieux pendant l'émission, mais là, je voudrais savoir une anecdote, quelque chose de sympathique, ou un gros challenge qui vous est arrivé avec un franchisé, ou qui fait que vous avez réussi à le faire réintégrer le réseau. Voilà comment vous avez géré ça كل كليون وال والستيل نتاعو كل كليون والتخمام نتاعو كل كليون فهمت مي ما تنجمش ان توكا اسمع تخليوها المره خليوها للمره هو الوقت الوقت جوستمون ما عادش برشا ولكن انا لازم نمشيو للليكسيك نتاع الفرنسيز جوستمون اليوم وقت اللي نحكيو على التوري نتاع الكونترا ريم باش تعطينا في دقيقه من زمان دقيقه ونص الليكسيك دو لا فرانشيز توت سويت Rim. So. Alors, c'est très important. Donc, les sahah le contrat. En général, la durée du flux de le contrat. Et en fait, c'est une des. Et à mon sens, c'est un des points les plus importants. À la fin, alors qu'il y a une durée de contrat, vous devez d'abord la ramener au business plan. Ou tarfou à quarté. Un type je te dis tarba quarté. Vous faites le retour sur investissement ou le break even point. Et à ce moment-là, c'est très important. Plus la durée, elle est étendue, et plus ça va servir le franchisé. Et certaines fois, le franchisé
franchiseur. Alors, en a qui n'khamem tawa franchisé, il faut absolument s'assurer que voir que le contrat youfa, enti vous n'êtes pas encore en train à peine de récupérer vos investissements. El haja senia, vous avez vous-même investi du temps et vous avez travaillé sur la marque et il faudrait que vous vous assuriez que cette durée peut être renouvelée de façon tacite ou au moins qu'elle peut être renouvelée facilement et qu'elle peut vous laisser le temps vous de vous installer, de faire un fonds de commerce et de vous mettre. Alors, sur les contrats internationaux et les master franchises, il faut savoir que des fois, la durée peut aller entre 20 et 30 ans. Al-Khatr, on va demander à un master franchisé de couvrir tout un pays et ça ne peut pas se couvrir en 5 ans, mmh. voilà, en 8 ans. Et quand vous avez un développement de points de vente individuels, souvent, rarement 10 ans, mais c'est tout à fait possible. Donc, la durée du contrat, elle va dépendre de ce qu'est l'objectif de le contrat. Qu'est-ce que vous avez des points de vente pour travailler ou qu'est-ce que vous avez وقت باش تعاود ترجع على الانفستيسمون نتاعك و vous commencez à générer du profit. Voilà. اذا كان عندكم اسئله certainement نجمو تخليهم لنا في كومونتير تحت الفيديو on se fera un plaisir باش نجاوبكم. Oui. Sinon نمشيو من الدوري دو كونطرا باش نحكيو في tout ce qui est green في دقيقه ونص opportunité يظهر لي اليوم بالنسبه للي جون اللي يسمعوا فينا لي جون اللي موان جون d'ailleurs خاطر اليوم une tendance mondiale نحكيو فيها tout de suite في زوم فرانشيز. Donc, entreprendre en franchise, نحكي على tout ce qui est green, Lim. Oui, alors, ahna, en fait, عنا قانون في تونس, voilà, عنا, enfin, en tout cas, une vision stratégique à la Tunisie 2030, où là, la Tunisie, معناتها, devrait basculer vers les green technologies. Et il y a énormément de franchises dans, le, dans les énergies vertes et les énergies renouvelables, notamment le photovoltaïque. Oui. Et c'est vraiment, معناتها, vous avez deux façons de travailler ça. Soit, si vous avez une société qui fait du photovoltaïque, voilà, toute sorte d'énergie renouvelable. Et ce que vous pouvez faire, en fait, c'est de travailler, vous, à travers une plateforme de vente. Ou avec des franchisés, les gouvernorats, ils viennent, soit qu'ils aient un point de vente à eux, soit que ce soit des ventes en ligne. En ligne. Ou vous leur assurez la plus grosse intervention. Ou les installations sur place, étant donné qu'ils sont sur tout le territoire. Les énergies renouvelables, service, tout ce qui est société, les laboratoires, les sociétés de test, les constructions écologiques, etc. Donc, vous allez avoir besoin. Et si vous avez des bureaux anti-fitounes, mais que vous n'avez pas assez de bureaux pour couvrir les 24 gouvernorats, 25 Tawa, apparemment, donc vous pouvez effectivement avoir pas des représentants, mais carrément des franchisés qui sont dans ce secteur-là, que vous allez former à vos standards, former à vos valeurs, et qui seront donc ces green technologies, que ce soit qu'on vende du service ou qu'on vende des produits physiquement avec le plus, c'est les installations qu'ils font. C'est assez intéressant de développer ce genre de franchise. Un secteur porteur, justement, qui m'a dit qu'il y avait comme tout le monde, c'est un secteur porteur, comme d'autres détails, puis entreprendre en franchise الأسبوع القادم. شكرا لك سيد سامي مصباح على حضورك بحضنا وعلى قبولك الدعوة. ميرسي ريم بدوي عيالي, ميرسي ليكيب تكنيك رانيا منصور لوعي زاد كيف كيف في الكوتي ديجيتال. نقول لكم على السمان بروشين, خليكم معنا ديما على راديو اكسبو.